Example: a pure sample of sodium chloride have 2.5 gram gives 6.3 gram of sulfur chloride. When added sulfur nitrate, if atomic weight of chlor 35.5, sulfur 107.8. calculate the atomic weight of sodium. يقول لك نموذج نقي من كلوريد الصوديوم وزنه 2.5 جرام أعطى 6.3 جرام من كلوريد الفضة عندما أضيف إليه نترات الفضة. أحسب الوزن الذري للصوديوم. أول خطوة كتابة المعادلة الكيميائية لعملية الترسيب. كلوريد الصوديوم زائدا عامل المرسب نترات الفضة ينطيني راسب كلوريد الفضة زائدا نترات الصوديوم الذائب. أنا لازم أجد الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم، والوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم NaCl يتكون من الأتوميك ويت للصوديوم زائد الأتوميك ويت للكلور، بمعنى الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم يتكون من الوزن الذري للصوديوم زائد الوزن الذري للكلور. نلاحظ عدد مولات كلوريد الصوديوم في المعادلة الموزونة يساوي عدد مولات كلوريد الفضة في المعادلة الموزونة، ومثل ما اتطرقنا بالفصل الأول قلنا عدد مولات أي مادة يساوي وزن المادة على الوزن الجزيئي لنفس المادة. إذن عدد مولات كلوريد الصوديوم يساوي وزن كلوريد الصوديوم على الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم، ويساوي وزن كلوريد الفضة على الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة. أنا لازم أجد الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم. أرتب المعادلة. الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم يساوي وزن كلوريد الصوديوم في الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة على وزن كلوريد الفضة. طرفين أضرب وزن كلوريد الصوديوم في الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة مقسوما على وزن كلوريد الفضة. ممكن أجزء الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم يتكون من الأتوميك ويت للصوديوم زائد الأتوميك ويت للكلور، بمعنى الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم يتكون من الوزن الذري للصوديوم زائد الوزن الذري للكلور، ويساوي وزن كلوريد الصوديوم في الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة على وزن كلوريد الفضة. الأتوميك ويت للصوديوم هو المجهول أو المطلوب حسابه زائد الأتوميك ويت للكلور منطيني بالسؤال 35.5، ويساوي الوزن الجزيئي وزن كلوريد الصوديوم منطيني بالسؤال 2.5 جرام في الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة، وهو حاصل جمع العدد الذري للكلور زائد العدد الذري للفضة 107.8 هو العدد الذري للفضة زائد 35.5 العدد الذري للكلور مقسوما على وزن كلوريد الفضة منطيني بالسؤال 6.3 جرام. أجمع ما بين الأقواس 107.8 زائد 35.5 يساوي 143.3 أضربه في 2.5 مقسوما على 6.3 يطلع الناتج عندي 68.87. أطرح 68.87 ناقصا 35.5 راح أحصل على وزن الذري للصوديوم. أو ممكن حل السؤال بطريق آخر. العامل الوزني GF Gravimetric Factor يساوي وزن كلوريد الصوديوم على وزن كلوريد الفضة. وزن كلوريد الصوديوم في البسط لأن أنا مطلوب عندي آيون حساب العدد الذري للصوديوم، والصوديوم موجود بكلوريد الصوديوم، لذلك يعتبر كلوريد الصوديوم هو المادة المجهولة على كلوريد الفضة المادة المعلومة. أقسم الوزن 2.5 وزن كلوريد الصوديوم على 6.3 وزن كلوريد الفضة يطلع لي العامل الوزني GF يساوي
0.3968 يكون خالي من الوحدات. العامل الوزني GF أو القانون الثاني للعامل الوزني يساوي عدد مولات كلوريد الصوديوم في الوزن الذري لكلوريد الصوديوم على B عدد مولات كلوريد الفضة في الوزن الذري لكلوريد الفضة. العامل الوزني أنا قدرته بالخطوة السابقة هو 0.3968 ويساوي عدد مولات كلوريد الصوديوم بالمعادلة 1 على عدد مولات كلوريد الفضة بالمعادلة 1 في الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم هو المطلوب حتى أقدر من عنده الوزن الذري للكلور مقسوما على الوزن الذري أو الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة. الوزن الجزيئي لكلوريد الفضة مثل ما ذكرنا هو حاصل جمع الوزن الذري للكلور 35.5 زائدا الوزن الذري للفضة 107.8 يطلع عندي 143.32 حاصل ضرب الطرفين في الوسطين. إذن الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم يساوي المعامل الوزني 0.3968 في وزن كلوريد الفضة 143.32 جرام لكل مول ويساوي 86.87 جرام لكل مول. هذا أني عينت أو قدرت الوزن الجزيئي لكلوريد الصوديوم. مثل ما ذكرنا كلوريد الصوديوم يتكون من الوزن الذري للصوديوم زائد الوزن الذري للكلور. عندي بالسؤال منطيني الوزن الذري للكلور أطرح الوزن الذري لكلوريد الصوديوم ناقص الوزن الذري للكلور يساوي الوزن الذري للصوديوم. هذا طريق آخر لحل السؤال.